صباح النور، صباح الخير. جيسبر que vous allez bien. نهاركم مبروك. واليوم نكملوا القصة تاعنا مع أهل الهجرة في كندا. رحت ندير بينيفولا، بديت ندير بينيفولا pendant 2 ولا 3 mois هكا. نقري جو دوني دي كور دو فرونسي و تاع انجلي من 6 تاع العشية ل 8 تاع الليل. ومن بعد ابري واحد un mois هكا on m'a recruté pour donner des cours. ما كانش عندي بزاف les heures, donc on m'a recruté pour عطاوني un salaire minimum. mais انا فرحت ما نكذبش عليكم باسكو j'avais besoin de l'expérience تاع كندا تاع الكيبيك pour faire des recherches de travail au moins في السي نقول لهم زعما خدمت هنا و j'ai fait des bénévolats وخدمت. après خدمت à peu près واحد si j'ai une bonne mémoire 6 mois 7 mois. ومن بعد قلت الفوق تعرفت على الناس، وليت نتعلم شويه، نعرف الحفايس ماشي بزاف. دونك من بعد قعدت نحوس باسكو كمان كنت نخدم في السونتر دي فام دو مونريال، سيتي او سونتر فيل، كان بعيد عليا بزاف و جو ديفي بروندر لو بوس و لو مترو، حنا ما كانش عندنا طوموبيل. اي بي قلت نحوس كاش خدمه غير شويه من جويه للدار. قعدت ندير لي ريشيرش دونك لقيت كومون نابيل سا مونيتريس تاع لا دو دوفوار. ça veut dire تروح لي زيكول وتعاون لي زانفون في افير لور دوفوار. دونك جي تروفي دي زيكول حدا الدار. بيان سور كنا نخدموا مع ان سونتر كوميونيتير هما اللي يرسلونا في لي زيكول. دونك انا كنت نخدم في 2 زيكول، عندي lundi و mardi في ايكول، mercredi و jeudi في une autre école. من صدر من يكملوا لي زانفون لي كور حنا نروحوا من 3 حتى ل 5. ابري بون قعدت تماك نخدم اوتو كومونيتريس او ميم طون كنت نحاول باش نقرا ولا ندير حاجه باسكو ما غاديش نقعد مونيتريس باسكو ميم لو سالير سيتي با واو، سيتي لو سالير مينيموم، سيتي حاجه صغيره قليله كو. mais bon pour moi c'était toujours une expérience, plus le bénévolat, plus ce que j'ai fait comme travail dans le centre des femmes, ça jouait en ma faveur. après عيطت لي la responsable اللي كنت نخدم معاها في السنتر كوميونيتير en tant que monitrice. دونك ما بروبوزات لي، قالت لي لا تبغي تكوني ريسبونسابل تاع لي مونيتريس باسكو هذوك لي مونيتريس حنا اوتون كي كنا مونيتريس كنا احنا واحد 6 ولا 7 مونيتريس وكان عندنا ريسبونسابل تاعنا، وشاك ايكول كان عندها بليزيور مونيتريس وريسبونسابل. قالت لي لا تبغي تكوني ريسبونسابل بيان سور ما غاديش نقولها نو، سي اون اوكازيون نو با راتي. نون سولمون يزيدوني في لور، طلعت في الغراد اون بلوس لو سالير يطلع. même si j'avais 16 heures, pas beaucoup d'heures, mais quand même pour moi c'était quelque chose. عجبني الحال وفرحت وليت نروح نخدم avec plaisir. بعد جو كومونسي كيما نقولوا وليت نبغي العيشه في كندا. جو me suis intégrée، تعرفت على الناس ولا يعجبني الحال. بون سيتي بيان. ومن بعد بيان سور دخلت باش نفوت البيرمي او فوتو وديتو. après bon خدمت pendant 4 ans. ومن بعد كمان وليت كما يقول لك لي زونفون بداو يكبروا بزاف، صوالح بداو يطلبوا بزاف صوالح. الحاجه مليحه هنا كي تجي لكندا لي 2-3 première année شويه تسوفري، mais après tout s'ouvre à toi. بدات مبليها زعما ما توليش عندك هذيك تاع خص نشري هذه ولا نشري هذه، توتي اكي ايسي. بون بيان سور اللي يخدم وماشي اللي يقعد في البياس ويقول لك كندا ماشي مليحه
ما عجبتنيش ومنه هو قاعد البيز ما يحوس يخدم ما والو. هذه جو سوي كونتر. ابري انا رحت بون بغيت نزيد لي زور باسكو 16 ما ولاتش تكفيني. قلت يفوك ندير اون فورماسيون نقرا نحوس فورماسيون باش نقري. دونك رحت درت فورماسيون اون سكرتاريا. لو سكرتاريا هنا سا ريان افا افيك سكرتاريا تاع بلادنا. نقرا لا كونتابيليتي لا ترادكسيون لونغلي لو فرونسي لي beaucoup de modules. Bon, قريت عام j'ai eu mon diplôme mais je suis pas habituée à travailler dans un bureau. ولفت نقري دونك ما عجبت. خدمت واحد الشهر في اون كلينيك ومن بعد كرهت. قلت ندير اون فورماسيون نوتر فورماسيون. نحوس واش ندير قلت ندير éducatrice تاع لي زانفون. تاني قريت انا نوتر اني قعدت نقرا وجي مون ديبلوم اوسي. عاودت خدمت بوندون 3 ans في لا 3e اني تاعي. من بعد جي ديسيدي كوم كي كنت éducatrice كنت نخدم مع لي زانفون اوتيست. دونك j'ai découvert ce monde où j'étais passionnée par le monde des autistes. تعلمت بزاف عفاسي وقلت pourquoi pas نقرا باش نقري les enfants autistes. Au moins c'est quelque chose puisque j'aime ce métier. حاجه اللي ساعدتني vu que j'avais une expérience de 3 ans quand même avec les enfants autistes. في القرايه عطاوني comme des crédits كي رحت نقرا j'avais des crédits donc c'était facile pour moi d'entrer dans le domaine. قريت pendant 3 ans. عجبني الحال ودروك راني je suis enseignante des enfants autistes alhamdoulilah jusqu'à date. راني depuis le temps jusqu'à date je fais le même métier et je compte pas changer. ومن بعد نحكي لكم لا سويت تاع لي زيفينمون. نكمل لكم ليستوار تاع مون باركور ما في هنا في كندا لا بروشين فوا ان شاء الله. نتمنى لكم ليله سعيده ولا نهار مبروك ونقول لكم ما تنساوليش سبسكرايب لايك اند كومنت باش تشجعوني. ولا عندكم اسئله مرحبا بها. سي افيك بليزير نرد عليكم.